السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا مفاتيحا للخير ومغاليقا للشر. اخواني، اليوم درسنا على مكينة. طبعا الاسم وهدول الاسماء وهدول ما يهم، يعني من كتر صاير تقليد ومناظر، يعني مثل ما يقولوا من برا هلا هلا ومن جوا يعلم الله. نحن طبعا الدرس اللي اعطيه مشان تستفادوا فيه نقاط، مشان ما تتعذبوا بالصيانة. في افكار، يعني عم دائما اعمل تجارب، يعني وان شاء الله هالتجارب شوي شوي عم تنجح الى ما بنسوي ماكينة. اخواني، هلا بشكل عام طبعا الدروس السابقة في كتير فيديوهات شرحت على الماكينة اللحام بشكل عام، وان شاء الله بدي احط الروابط تبع الدروس السابقة كمان بهالفيديو بالذات، يعني مشان تستفادوا او ترجعوا بتشوفوا ايش شرحت. هلا هون اليوم درسنا ان شاء الله، يعني هذا درس مهم كتير يعني وتستفادوا كتير، وعم يعمل مشاكل يعني كتير. تشوف لك واحد بيصلح الماكينة بيصل هالمرحلة بالذات بيوقف وبيصير عرقلة معه وما بقى يعرف ايش يساوي. طبعا خطوة خطوة. اليوم طبعا في هذا الجهاز، طبعا اي محل الكترونيات تحسن تشتري هذا الجهاز. اخواني، اسمه جهاز ترميم للتلفزيونات. مصلحين التلفزيونات بيعرفوا، انا طبعا ما اصلح تلفزيونات، بس من كتر سألت يعني ايش في شغلات تابعة للماكينة، مشان هيك نفحص ملفات الشغل. المهم اخر شيء لقيت هاد طبعا دارج بكل المحلات الالكترونية، يقول اعطيني دارة ترميم. هاي الدارة طبعا فيها اي سي 3843 ومعروف هذا الاي سي، وفيها ملف شوبر، وفيها ترانزستور موسفيت. طبعا تقطيعه بيصير ترددات. هون طبعا حسب التجارب، طبعا حياة كلها تجارب، حرقنا اثنين الى ما الثالث وصلنا للنتيجة والحمد لله. اهم شيء نصل لنتيجة، وثاني شغلة انه تستفادوا لسه احسن. انا الحمد لله. وهذا الجهاز هلا الخطوات شلون طبعا بتجربوا. هلا هاي الماكينة اجت لي، هالماكينة لا تعمل نهائيا. هلا اخواني، هون بنغذي الماكينة. هاي غزيناها طبعا على السيرة مثل ما علمتكم. هلا هون طبعا لا الشاشة بتشتغل، الشاشة لا تعمل كليا، الماكينة ما تعمل، لا المروحة ولا الشاشة. بهيك حالة أول طبعا خطوة تفحصوا طبعا القطع، إذا في قطع ظاهرية مضروبة بتغيرون سلفا. هاي الشاشة لا تعمل، والمروحة طبعا أنا فصلت المروحة، بس المروحة كمان لا تعمل. القسم ال 24 لا يعمل كليا. خدوها قاعدة. هلا هون مدخل دائما شوفوا، يعني خدوها قاعدة مشان لا تسألوا هيك أسئلة بالذات. هذا سووا يعني مثل اخوان المصريين يقول حطوها حلقة بودانكم. هذا الكبل التغذية، الكبل التغذية يعني الفيش التغذية بيجي وين؟ على مفتاح مفتاح التشغيل. من مفتاح التشغيل وين يجي؟ بيجي على الدارة الجسرية. طبعا هذا مبرد الدارة الجسرية، وهذا الدارة الجسرية. من الدارة الجسرية بينتقل على المكثفات. بينتقل على المكثفات، بيتخرج من هون. هلا هذا السالب والموجب، هذا سالب وهذا موجب، بيتخرج. إذا كانت الكهرباء 220 فولت بيطلع 310 فولت. إذا أقل كمان هذا بيقل.
مثل الطباخ الليزري حصريا. هلا هذا كله لسه مثل الطباخ الليزري. كبل التغذية بيجي على دارة جسرية، على مربوط مع مكثف 5 ميكرو، بيطلع 310. دخل 220 بيطلع 310. إلا لهون خلصنا منه. طبعا هون لازم بيجي طبعا هاي 310 هون اخواني لاحظوا طبعا مكتوب عليه كمان، وهذا السالب موجب، وحتى مكتوب على البورد هذا موجب وهذا سالب. 310 فولت لازم يجي من الدارة الجسرية، من البورد الأول تبع التغذية. طبعا هذا البورد الأول الشرحي القديم، هذا البورد الثاني العقل الإلكتروني، والبورد الثالث هذا الديودات الشوتكي والخرج يعني. هذا 310 اجى لهون انتهينا من هذا. خذوها قاعدة ثانية مباشرة. هلا هذا الحساس ما يلزم كمان مشان ما نكتر الهاي. خذوها قاعدة ثانية، دائما اغلب المكائن اللحام فيها 3 جكات هيك، مثل 3 جكات، جكين ملحومين مع بعض وجك لحاله. هاد اذا بتفحص هون بعد ما تغذيه طبعا، تفحص هون لازم يطلع 310 فولت، لان هلا هون هاد 310، هذا الكبل هذا مو قلنا لكم 310 بيجي لهون. طبعا هذا بيجي يتوزع على الموسفتات هالطرف وهالطرف، وبيجي خط رفيع. انا شرحت قبل هلا كمان هذا خط رفيع سالب موجب. هدول الجكات هدول 2 1 ملحومين مع بعض، وهذا لحاله. هون تفحص لازم يطلع معك 310 فولت. اذا ما في بتتابع لازم يطلع 310 يجي لهون. اذا في مقطوع كذا، المهم هذا 310 من هون وبعد. شلون عم بيصير معنا هلا تنفحص انه كم فولت عم يجي، وبعدين بنقول لكم ايش العطل يعني. هلا هذا وصلنا التغذية، وهذا الافومتر. وهون هدول الخطين هدول هني. شوف هذا وهذا ملحومين مع بعض، وهذا لحاله. هلا اذا فحصنا ولاحظوا الافومتر، ميتين وتسعة وخمسين تيار مستمر. طبعا الكهرباء عندي 190، إيه يعني هذا مظبوط 100%. هلا هذا 310 فهمنا. هلا اخواني هاي الخطوة راحت، هاي حفظوها يعني، احفظوا يعني. ما في داعي هلا مرات واحد يجي يسأل سؤال، وخاصة يتصلوا معي على الخاص. الرجاء يعني الخاص يعني خلوه للخاص يعني. انا عملت مجموعات، وان شاء الله يعني انا اذا لقيت حالي فاضي لحالي بدي ارد على الاسئلة في امور يعني في ضغط عليه لدرجة يعني. لذلك اخواني انا قدر الامكان هلا مثل هالماكينه كنت اقدر اطبقها واركبها، بس اريد في شغلات مو كل طبعا عطل والله غير مقاومه واشتغل بدي اشرح لكم فيديو. لا، في شغلات يعني خرج واحد بينشر فيديو عليه، بيصور وبينشرها، ولو انه طلع يعني هلا بهيك شغلات اتعذب كذا الى ما مثلا اركب واشرح وافك يعني في امور. لذلك اذا الشغله محرزه بدي اصور فيديو. وبالفعل هذا الدرس مهم كثير يعني خطوه خطوه عم نصل لمراحل. طبعا انا كمان مو خبير بالمكائن او بالطباخ او كذا، انا كمان مثلكم يعني مصلح يعني، بس بحاول اجتهد يعني، بحاول انه بطلع شغلات من المكائن او الطباخ يعني شغلات، وان شاء الله يعني الشيء اللي انا اتعلمه بدي اعطيكم اياه باذن الله تعالى. اخواني هلا هون 310 مشي حالها. هال 310 الخطين الرفاع شوفوا بيجي على هالمقاومة
دائما احفظوها، طلعوا شوفوا هاي المقاومة، دائما هاي مقاومة كبيرة طبعا بيجي منها بيتحول، هاي المقاومة بيجي لهون على طرف من أطراف. شوفوا هذا أنا سويته موجب لأنه باعتبار يطلع من هون موجب، يجي هون هذا موجب هذا وبيتحول لهون، ومن هون بيتحول على الديود، ومن الديود يجي على الترانس، والديود طبعا عكسي هذاك على ترانس الشوبر. أنا علمتكم طبعا اخواني هلا دول هاد 310 اذا اجى لهون طبعا هذا 3843 وهذا الموسفت وهذا ترانس الشوبر وهاد هدول المنظمات الثلاثة، منظم 15 منظمين، واحد 2815 وواحد 2915 طبعا كمان شرحت فينا هدول. واحد بيعطي سالب واحد موجب، واحد عكسي يعني 2915 هذاك عكسي عكس 2815. هلا هاد 2815 وهذا ال 19 وهاد 5 فولت. هاد لما بيصير 310 بيجي لهون وبيقطع وبيجي لهون، وهذا بقى بيقطع ذبذبات يعني طبعا بيجي بيشغل الملف الشوبر. ملف الشوبر ما بيشتغل. هلا بتعطيه 220 فولت هون متناوب ما يشتغل مستحيل. تعطيه 310 او 220 مستمر كمان ما بيشتغل. هذا شلون بيشتغل؟ نفس اللي شرحت لكم اياه قبل هلا يعني، وترانسات الشاحن الجالكسي ولا الترانسات بشكل عام، هذا حتى الشواحن الشور بشكل عام هذا لازم بيشتغل على ايش؟ هذا مخصصين هذا الترانس الملف الشوبر مخصصينه على تيار مستمر متقطع. يعني ما فينا نقول انه والله تيار متناوب مستمر، يعني هو تيار مستمر متقطع بس بتقطيع. هاد اذا مو تيار مستمر يعني مره سالب مره موجب مره سالب مره موجب. هلا مثل التيار المتناوب العادي متناوب هو ما في سالب موجب فيه، بس هذا فيه سالب ومستمر يعني متقطع، هيك فينا هيك بنقول يعني. هذا بيشتغل لما بيقطع بيطلع من هون 20 فولت. انا في درس انا شرحت على هالشغله بالذات وعلى هالمنظمات وشلون عم بيشتغل، انا شرحت لكم اياه. هلا هون انا علمتكم انه طبعا هلا وصل هون ووقف، ما نعرف طبعا هذا اجالي على فكره يعني هذا ما كان موجود. هذا 3878 معروف هذا ترانزستور بالمكان الحام. طبعا انا هاي ركبت لها قاعده، هم اجرب كمان تجارب، وهلا بدي اقول لكم ايش في تجارب، ايش في غير 3843 بيركب مكانه كمان. وهذا الديود والزينر هذول كلها ما كانوا موجودين الى ما في عندي صور يعني، الى ما تاكدت من الصور انه هذا شغل وهذا شغل يعني، او نستعين بالجوجل يعني بتصور وان شاء الله بيطلع معك البحث عن طريق الصور في هذا مو عن طريق الهاي، وان شاء الله بتلاقي. المقاومة هذا ما كان فيه 2.2 اوم، ما هذول ما كانوا موجودين يعني. المهم مرات يعني نحتاج بعض، دائما نحتاج بعض، مو مرات دائما نحتاج بعض يعني. مرات واحد عنده ماكينة كذا صلحها يعني، نحن كمان بدنا كمان معلومات منكم يعني، بعطي معلومات انتم كمان اعطونا معلومات، وخاصة هاي مجموعة المكان اللي على الواتساب يعني. ايش في عندكم صور مكائن بتصلحوها قبل ما تضبوا الماكينة وبتعطوها للزبون، صوروها صور هيك واضحة شوي ومع صورة الغلاف يعني ايش نوع الماكينة، وبعتوها على المجموعة مشان نستفاد منها يعني، نحتفظ فيها يعني، يا ريت يعني. هلا اخواني هون انا علمتكم شغلة تانية، انه بتغذوا المنظم ال 15 فولت او ال 5 فولت. على المهم اذا بتغذيه تبع ال 15 تضرب عصفورين بحجر واحد يعني، بتفحص يكون فحصت المنظمين جاهزين، وهذا افضل يعني. بتغذيه هذا باور سبلاي، هذا اللي عندنا مثلا 13 مو مشكلة 13
على المهم بتغذي هذا الدخل المنظم، والنصاني سالب مشترك، وهذا الخرج تبعه. اذا غذيناه، وانتم لاحظوا على الشاشة يعني. هلا هاد طبعا هذا النصاني وهاي النقطة الثانية مربوطين مع بعض سالب، هذا مشان ما نضربه مع بعض. هلا هيك اشتغلت الشاشة، ما شفتوا الشاشة. هلا هيك شفتوا الشاشة يا اخواني، اشتغلت الشاشة. بهيك حالة المنظم هاد والخمسة فولت هدول شغالين. هذا كمان شرحته قبل هلا وخلصنا منه. هلا هون اخواني هذا القسم بعد التقطيع يطلع 20 فولت، بيجي على المنظمات، هدول المنظمين 15 فولت والخمسة فولت. الخمسة فولت يجي على الشاشة، وهاد ال15 هدول اثنين طبعا بيجي على الهاي، وخطوط الثانية بيجوا على الايسيات. هون حطنا الجمال يجوا على الايسيات. بس هلا نحن تنمشي خطوة خطوة. نحن بدنا، ما في داعي انه والله هلا بدي اوصل لها هيك او كذا. هلا نحن بدنا نحل المشكلة، بنصلح يعني. هل المنطقة هاد ما عم يصير تقطيع؟ الترانزستور طبعا جاهز، الترانزستور جاهز هذا، ما عم يصير تقطيع. بهيك حالة اخواني شلون تنفحص؟ ايش تنفحص؟ اول خطوة على فكرة، هذا طبعا اجالي ومثل ما قلت لكم هدول ما في، هذا ما في، وغيرت هاد وما اشتغل. طبعا الدارة اللي انا اشتريتها، هاي اللي شرحت لكم عنها، جربت عليها كمان وما اشتغل. طبعا فكيت الشوفر ولما مقطوع. وطبعا هون حطنا الجمال يعني. هاي الدارة مشان ايش هي يعني؟ مشان تفحص ملف الشوفر انه جاهز ولا لا. يعني تفحص من هون وبعد قبل، وبيعطي التغذية لهون، معناته ملف الشوفر جاهز. تتيجي بقى هون يعني عطلك ينحصر، يعني شخد ما تحصر العطل منطقة معينة بيتسهل معك. يعني من هون 310 لملف الشوفر، هون هالمنطقة يعني قطعة من هالقطعة مضروبة. يعني شوف شلون. طبعا هذا ما لك علاقة فيه، هذا الطرف هون يجي من 310 هاي المنطقة بيكمل العطل. شوفوا التسهيل شلون. بس الغاية انه شلون ملف الشوبر شلون تفحصه، تتخلص من هالمشكلة كمان ان شاء الله. طبعا هذا الفيديو يمكن شوي يطول، بس على العموم انا مشان اوصل لكم فكرة. هلا اخواني، هلا هذا الدرس الاول. يعني هلا اخواني انه انا قصدي اريد اوصل الفكرة مشان يصل مزبوطة الفكرة. يعني في منهم يقول يا استاذ، مرة تعليق يقول ايش خيو فيديوهاتك، شوف شلون يعني عم باسلوب يعني، ايش خيو فيديوهاتك يعني الا تسويها جزئين ثلاثة مشان نتابعك يعني. يعني شوفوا السؤال يعني. انا رب العالمين يعرف شلون بدي انا اعطي الفكرة. وان شاء الله انا بعرف انه حتى الان 300 الف واحد مشاهدة عم يشاهدونا وعم يستفادوا وعم يحكوا معي، والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله كل انا واحد اثنين يستفادوا كافي عندي. رب العالمين ان شاء الله يعطينا اجر مشان هالشيء، فما بالك هالكمية يعني. لذلك يا اخواني هلا هاي الخطوة الاولى خلصت، وان شاء الله بدي احط لكم روابط الشروحات البقيه السابقه اللي شرحتها مشان تتفرجوا. يعني ما يعني واحد يسال سؤال يكون في فيديو ثاني انا شرحت، يعني ما اشرح له مره ثانيه يعني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.